بنات اليوم ان شاء الله فيديو جديد بلاشين. اليوم تكون اون فيديو اول علي اكسبريس كما وعدتكم. ملي توصلني لا كوموند كامله غادي لكم لا فيديو اول. اي بان فوالا جيت ندير لكم اليوم بيسكو وصلتني لا كوموند ديالي كامله من سيت ازياتيك علي اكسبريس. بقات لي حاجه ولكن ماشي غاليه بزاف دونك كدير 2 دراهم دونك ماشي شي حاجه اللي هي غراف. اي في هاد لا فيديو غادي نحاول انني نحط لكم دي فوتو من لو سيت دونك كيفاش انني كومونديتهم اول مره كيفاش كانوا كيبانوني في لو سيت غادي نحطها لكم في لا فيديو. اي اون ميم طون نوريكم في لا فيديو ديالي تاع اليوم الحويجات باش تشوفوا فريمون لا ديفيرونس واش كيتشابهوا واش ما كيتشابهوش واش كيما الحقيقه كيما لي سيت اي تو. دونك فوالا جيسبر ان هذا الفيديو تكون انتريسون بالنسبه لكم بيسكو بزاف منكم كيسولوني على كيفاش يكومونديو هكذا لي سيت ازياتيك كيفاش كتكون لا كارت انترناسيونال اي تو. اي دايوغ بغيت نقول لكم باللي درت ديجا اون فيديو بالنسبه للبنات اللي كيسولوني غتلقاوها اون بار دانفورماسيون باش غنجاوب على لي كيسيون ديالكم فيها. سينو اليوم غادي نوريكم شنو خديت انا. اي فريمون يافي دي تروك واو غزالين بزاف سورتو بواحد الثمن اللي قليل بزاف. غادي نحاول في هذا الفيديو نحط لكم بالدولار بيسكو انا كنكوموندي بالدولار او ميم طون بالدرهم باش تحاولوا الفرق بالنسبه للناس اللي مكيعرفوش يكونفيرتيو من الدولار للدرهم. فريمون غادي تشوفوا شحال رخاص بزاف. اي انا جيتي با دو تو ديسو نهائيا من اي حاجه جاتني. جو تري كونطون دونك هذاك لارتيكل اللي ما وصلش ماشي شي حاجه اللي هي غراف دونك فوالا سيتي اون باك تاع 2 دراهم. بغيت نتيستي واحد لا باك دونك فوالا سيتي ان بو ستيل رومانتيك ولكن ماشي شي حاجه كيما قلت لكم اللي هي غراف بيسكو ماشي غاليه بزاف. دونك فوالا الا مهتمين باغيين تعرفوا شنو خديت كيفاش خديتهم كيفاش جاويتهم بقاو معايا حتى نبداو. الا اول مره كتشوفوا هاد لا فيديو هادي نيستي با انا كنت ابوناو في ماشين باش يوصلكم جديد ان شاء الله تاع كل فيديو كنديرها. وانا كنت تابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي تو مي ريزو سوسيو راهم اون بار دانفورماسيون. نبداو تو سويت. الوغ اول حاجه غادي نوريكم هي الكوك تاع التليفون اللي فريمون عجبني بزاف. توت سامبل فيها الكري مع هنايا الغوز كتبه صغيره فيها سمايل واحد البسيكور هنايا في النوار. هذا عجبني بزاف سامبل سي فري ولكن اون ميم طون سبيسيال شي حاجه اللي كتجي زوينه في التليفون اي اون ميم طون اونيك. يعني هاد الحوايج بحال هكا بحال هاد لي كوك هادو الا قلبنا عليهم في السوق راه اول حاجه ما تلقايهمش بيسكو ما كيكونش هكا شكلات متنوعين وكيكونوا من 50 درهم الفوق. اي كيما كيبان لكم في لا فيديو البري ناقص بزاف لا كاليتي زوينه. اي هكذا في السيليكون هذه عجبتني بزاف. اي جو كوموند 100% الفوندور دونك كلشي راه اون با دانفورماسيون بيان سور. اي سورتو نولي يعني سورمون بليتو نولي ناخذ واحد اخرين باسكو عجبني بزاف. كاين الشكالات النوعات الكتبات فريمون راه باش اختاريت هذه راه حبسه 60000 كشيفه تالمون كاين لو شوا بزاف. دونك فوالا لي كوك تاع التليفون 100% جو ريكوموند هادو تاع علي اكسبريس. الحاجه الثانيه اللي كنت باغيه نجربها بزاف ما عرفتش شنو نسميوها لي دونك هذه هي بالسيليكون. هذه نورمالمون كتعاونكم باش انكم كتغسلوا لي بانسو ديالكم. جو بونس كلشي كتعرفوها شفتوها ان بو بارتو في لي باج فيسبوك في لي سيت اي تو. اي صراحه كنت باغيه نجربها بزاف لانني صراحه كنغاليري باش كنغسل لي بانسو ديالي كره ايطاب عندي هي ملي كندخل نغسل لي بانسو باسكو كنكره نغسل لي بانسو كيمرضوني يجيو في الوقت كنغسلهم هنا دونك هنايا في يدي كنحطهم وكنبقى نحكهم. اي شفت بزاف كيستعملوا هذه قالك زعما كتعاوني تو خديتها. اي صراحه فريمون كتعاون دونك البانسو كيتغسل دغيا بيسكو فيها غادي يبان لكم كلشي اون فيديو دونك فيها هنا بحال دريجات اي تاع لي بانسو بور لو فيزاج لي بانسو بور لي زيو اي كتعاون بزاف. دونك يعني اوب يعني كتحط البانسو يعني ميم با هكا واحد 10 سكوند ولا كيمشي الفون دو طون ولا لا ماتيير اللي كتكون في الفون دو طون لا ماتيير اللي كتكون في البانسو اي كيعاونوا بزاف. اي عجبتني دونك ماشي غاليه حتى هي. خديتها في الموف باسكو جادور هاد لا كولور. الحاجه اللي خديت دابا اي كيما تشوفوا هاد لا فيديو حاولت ان ناخذ كل حاجه في لي زاكسيسوار في دي كاتيجوري مختلفين كوم سان تيستي شي حوايج جداد من عندهم. ما خديتش صراحه الماكياج لي سوان لي فيتمون ما جربتهمش نهائيا مي فوالا بيتيتر بار لا سويت نجربهم ونهضر لكم عليهم. مي هنا خديت دي لونيت. انا هاد لي لونيت هادو كانوا عاجبيني بزاف. سيتي ان ستيل لي فريمون عجبني. اي ما لقيتهم صراحه هنايا في هاد لا كاليتي هادي وكيتباعوا غاليين. انا واحد المره سولتهم هنايا راه 150 درهم وملي شفتهم في لو سيت جيت فريمون شوكي لان البري تا غادي يبان في لا فيديو غادي تشوفوا هذا هنايا هذوك احسن يعني حاجه شريتها رابور كاليتي بري فريمون شتي شوكي. علاش؟ حيت الثمن ناقص ولا كاليتي زوينه. هذا دليلات نوار عرفتوا دوك اللي ما كيكونوش شدودين هنا السين تاع ديور اي تو زوينين نوار فيهم هنايا هكذا في الدوغي. صراحه هذه ما تابيمات ما والو راه عندي دابا شي 2 موا ولا 1 موا دمي بحال هكذاك. اي هنايا فريمون لا كاليتي ديالهم هنا زوينه متان فريمون متان زوينين احسن من اللي كتكون في السوق. انا في السوق سولتهم 150 درهم راه ندير لهم بحال هكذا نقرضهم خفاف بزاف هادو نو. اي فريمون زوينين. تبقى السؤال نتاع هذه صراحه مازال مانيش عارفه عليهم ومازال ما سولتش عليهم نتاع البروتيكسيون تاع السولي. كيقول لك بلي كوم كوا ما فيهمش واحد النيفو اللي كيحمي من الشمس ديكو كيضر العينين. اي هذه ما نقدرش نقول لكم عليها شي حاجه بيسكو ما سولتش صراحه عليها. مي بيان سور على سولت غادي نقولها لكم في لي ريزو سوسيو ولا حتى انا باغيه نعرف. مي سينون لا كاليتي زعما كاليتي
توب. دونك بالنسبه مثلا لولات نتاع الشوف ولا شي حاجه 100% نولي نشري من عندهم باسكو زوينين، يعني زوينين احسن لكم اللي كاينين. اي فوالا دونك عجبوني بزاف. حاجه اخرى اللي خديت هنا سي اون باك. دونك هاد لا باك هادي ديجا خديتها، دونك وريتها لكم في البروميي اول تاعي علي اكسبريس، راه كلشي تا غنخلي لكم في لا بار دانفورماسيون. دونك خديتها عجبتني بزاف. اي هنايا عجبتني هادي احسن من الاولى بيسكو هادي كانت كتبان لي كبيره زعما كاين الاخرى، ولكن هادي لا كاليتي ولا بلوتو لا تاي نتاعها بين وبين، دونك ماشي كبيره وماشي صغيره، الا الكاليتي نتاعها احسن من الكاليتي نتاع الاولى. فريمون هادي كتجي زوينه، دونك عجبتني بزاف. دونك نوار دايره كيما هكذا كتجي زوينه بزاف. اي لا تاي تاعها ماشي كبيره، دونك ماشي كيما الاخرى فريمون كانت كبيره، دونك ماشي تاع كل نهار ولا تلبسيها اليز. هذه نون اللي تقدر تلبسيها عادي، كاين فيها نوار. اي هذه بغيت صراحه من ناخذ فيها لي كولور اخرين، دونك عجبتني بزاف. حاجه اخرى اللي خديت هذه هي نقدر نقول لكم بلي درت لا كارت انترناسيونال غير على ود هذا الشيء، باسكو هذه اكثر حاجه صراحه كنت باغيها وكنت باغي نشريها من هاد لي سيت ازياتيك. كما هاد لي بانس هادو جوب نتاع سيغما ولا انتيريور تكنيك ولا نتاع اي الاخر فريمون زوينين، كنسمع لهم بزاف. الا كاليتي نتاعهم كتكون زوينه، يعني كومونديتهم الصراحه منا اجاوني صغار، دونك فريمون صغار بزاف بزاف. جيتي با ديسي باسكو فوالا اون فان كونت لي سيت ازياتيك دونك مره هاك مره هاك. مي انا ملي بغيت نكوموندي دونك قلبت في لي كومونتير في لي زافي شو باش نعرف بلي كبار، باسكو كنت باغيه دوك الكبار اللي بحال هذا. خديتهم في الغوز اي جو لي زادور فرانشمون توب توب. انا دونك في اول حاجه داير هكا بحال السي بحال دونك بومبي كيجي مدور. الوغ هذا كيحط لا ماتيير زوين الطريقه اللي كيحط بها بزاف بزاف، لان كيوزع لا ماتيير بواحد الطريقه اللي هي زوينه، ما كيضيعش لا ماتيير. كتحسي بالفرق اللي كنستعمل مثلا هذا البانسو وبانسو اخر. دونك هذا ملي بديت كنستعملو ما كنضيعش في الاستعمال نتاعو في لي سيرم ديالي. هنايا عندي واحد اخر اللي هو هكذا دونك شويه بيزوتي، دونك بومبي ولكن بيزوتي. هذا صراحه كيعجبني للبلوش، دونك كان كيحط لا ماتيير زوينه هكذا في البلوش. دونك لي بانسو يعني كل واحد راح نعرف الاستعمال ديالو، مي بيان سور على حسب نتي شنو كترتاحي اكثر. مثلا كاين اللي كتبغي البلوش يكون باين كتستعمل واحد البانسو يكون كبير، وحده كتبغي يكون محدد، يعني على حسب كل بنت في التالي كتاخدي البانسو شنو ما عجبك غادي تستعمليه بيان سور. اي واحد اللي هو هذا نورمالمون سي بور لو فون دو طون، دونك هكذا دونك بلا. اي هذا كنستعملو مثلا في لازون هنايا تي تو، دونك كيجي فريمون زوين. دونك هاد لي بانسو هادو زوينين. الوغ هنايا باش نكونوا واضحين، دونك باش كلشي نقولوا لكم لا كاليتي زوينه ديالهم، وصلوني مزيانين ما فيهم حتى شي حاجه. لا ليفريسيون تاعهم كانت اسرع من دوطخ ارتيكل، دونك 100% نريكوموندي هاد الفوندور هذا. ولكن واحد الحاجه هذه وقعت لي ماشي غير في هادو، حتى اللي شفتهم قبل ما ندير لا كارت ديالي ونكوموندي انا بيرسونيلمون، هو ان هنايا دونك هذا راه ماشي غادي يتحل، ولكن راه فيه طور. دونك مش دي فوا كيتفتح، دونك خصك بحال تدوريه تزيريه. هذه واحد الحاجه بحال ديك لاكول ماشي غير البانسو كاع اللي عندي من قبل. دونك لاكول اللي تما ما عرفت كطير ماشي شي حاجه اللي كراف، دونك تقدري ديري كولوط وتلصقيه، دونك ماشي شي مشكل. ولكن هذه نقولها لكم هنايا مع بيسكو دي فوا كيطيري، دونك بحال كندورو كنزيرو هنا بدا يتشقق شويه ديك الصباغه ديالو. دونك غادي ندير لكم الزوم مزيان في لا فيديو باش تبان لكم على ملي كنهضر. مي سينون لا كاليتي نتاع هنايا نتاع لي بوال غزاله بزاف رطبه بزاف. كتلاحظي الفرق فريمون كتبدا تستعمل هاد لي بانسو هذا. دو بليس ان شعرهم ما كيطيرش نهائيا، دونك لي بوال راه ما كيطيروش، دونك كتستعملي كتغسلي وتعاودي راه ما كاين والو. الريحه تاعهم اول ما كيجيو كدوخ. انا وجاني راسي باسكو ما كنقدرش الواحد ما كنقدرهمش ما يعجبونيش ريحتهم، وجعت لي راسي. دونك بيان سور راكم عارفين شنو، ولكن لا كاليتي من بعد كتغسليهم كديرهم في الشمس كيتهواو داكشي كامل وكتبداي تستعمليهم ما فيهمش الريحه نهائيا. عادي بالعكس فيه ريحه تاع الشامبو اللي غسلت بهم، دونك فريمون زوينين بزاف. فوالا هنايا عندي واحد اخرين هادو نتاع لي زيو. هادو لا كاليتي واعره بزاف بالنسبه للبري. زعما صراحه لي فوندوز فيسبوك الله يكون لينا وليهم. الوغ صراحه واش نقول لكم غزالين. احسن حاجه عجبتني هي لا ماتيير باش نصنع هنايا. هذا البوا هذا واعر مات. ها هو دونك حتى هذا واش ما عرفتش مع الصيف ولا دونك كتحطيه كنزيرو كيبقى يعني صافي كيتبت. دونك مي بيان سور خصني نديرو شاد لاكول. نفس الشيء. دونك هادو 4 تاع لي بانسو غزالين، لا كاليتي تاعهم توب، حتى هما لي بوان تاعهم ما كيطيروش. دونك فريمون غزالين. دونك فيه واحد حتى هو هكذا بلا، فيه واحد شويه بيزوتي، فيه واحد هكا بومبي، فيه واحد هكا بوانتو دونك كيما نتاع لو فيزاج. دونك على حساب كل واحد فيه غادي تستعمليه بيان سور. دونك هادو زوينين بوغ ان بري ناقص بزاف بزاف. جو ريكوموند 100%.
دابا غادي ندوزو لي زاكسيسوار كوليي اكسيتيرا. انا احسن حاجه كتعجبني صراحه من هاد لي سيت هادو هما لي كوليي، باسكو انا لي كوليي بالنسبه لي شي حاجه اللي مهمه بزاف بزاف. كلشي كنعرفو تقدر تكون لابسه التوني اللي هي سامبل كتحطي كوليي كتبدل نهائيا. لي كوليي فريمون شي حاجه اللي بالنسبه لي واحد لاكسيسوار مهم بزاف بزاف. كنحاول نختار لي كوليي مبدلين دونك لي في لي كولور في الشكل في هذا. صراحه في هذا لو سيت هذا علي اكسبريس عندي كو دي كود كور بيان سور ديما بواحد البخي اللي هو راكس. هنايا غادي نوريكم اول كولي خديتو. هذا جو بونس شفتوني ديجا لابسه في اون فيديو هذا جادور. دونك لي كولور نتاع ليتي دونك لورانج البلو الجون فريمون واحد المزيج تاع الالوان اللي كيجي غزال مع واحد لا بتيت شان هكذا رقيقه في الدوغي اي جادور خفيف كيجي زوين سورتو بالنسبه للبنات اللي مثلا كيكون دايرين الفولار مع شي تيشيرت مع اون روب واخا هو صعيب شويه تلبسيه ولكن اون فوا كتلبسيه كيعطي ليفي ديالو. اخر هذا حتى هو ستان كود كور لو روز مع البلو سيال. دونك بيان سور ملي يكون هاد لي دو كولور في شي حاجه كتكون فريمون غزاله بزاف. دونك البلون كاسي مع واحد البلو والغوز كيجي زوين بزاف بزاف. دونك تا هو نتاع ليتي شي حاجه اللي هي خفيفه سهل عليك تلبسيها. دونك فوالا لي كولور اللي هما شويه باردين اي فوالا دونك كيجي سامبل صغيور ماشي كوميم كبير في العنق. دونك كيجي صافا ماشي امبوزي هكذا في العنق اي كيجي زوين. دونك تا هو فيه لاشين ديالو بحال هكذا. هنايا عندي ان اوتر كولي هذا لا كاليتي نتاعو ماشي توب ولكن اون ميم طون البري نتاعو كيفاش كيما غادي يبان لكم بلوتو في لا فيديو ماشي غالي نهائيا. دونك دوكو ما كتسناش شي حاجه اللي لا كاليتي زوينه بزاف ولكن شكلو زوين. هي صراحه ملي كتلبسيه ما كيبانش شيب بيسكو فوالا كيبان عن بعد ولكن ملي كتشوفيه فريمون كتلاحظي بلي رقيق بزاف الا كاليتي ما كايناش مي هو زوين. دونك هكا فيه وريدات هكذا رقاق بزاف. بالنسبه لي انا اللي دايره الفولار صعيب انني نلبسو ولا صعيب اصلا انه يبان بيسكو الفولار كيكون فيها لي كولور الكسوه نتاعي كيكون فيها لي كولور. دونك دوكو ديجا شارجي مع شي حاجه اللي هكذا رقيقه بزاف دونك ما كيعطيش لي في ديالو. اما بحال مثلا اختي مدارش الفولار ولا تا هو مع شي تيشيرت ولا شي شوميز هكذا ولا كيجي زوين بيسكو كيكون الكول مثلا هكذا ديكولتي دونك كيبان في العنق كيجي زوين فريمون. ولكن بالنسبه لي انا اللي دايره الفولار شويه صعيب بيسكو رقيق وبريسك انه ما كيبانش. دونك فوالا هنايا عندي دي بوكل دوغي هادو فريمون كود كور. جو سعيت في كود كور ولكن كل واحد وكي داير كل واحد وشكلو كل واحد ولي كولور ديالو. دونك شي حوايج اللي هما زوينين اي البنات جو كونساي 100% انكم تجربوا هاد لا كارت انترناسيونال تجربوا هاد لي سيت فريمون vous allez profiter شي حوايج ا بيتي بري ولكن en même temps غادي vous allez vous faire plaisir. دونك فوالا فريمون زوينين لا كاليتي زوينه. هما هاد لي بوكل دوغي هادو دونك دي بوكل دوغي في البلو توركوا مع البلو مارين هادوك كنشوفهم بزاف يعجبني بزاف بزاف اي لا كاليتي توب. انا شنو عجبني سكو تعرفوا شحال كومونديت من كولي وما وصلني حتى شي واحد لا طيحت ولا حجره لا مقبوش لا نقصتو شي حاجه. دونك هذا هو الحاجه اللي فريمون عجبتني بزاف سكو فوالا اون ميم طون ميم سي شي حوايج اللي هما لا كاينين ماشي زوينه ولكن كيوصلوا كيما كتشوف فيهم ماشي مثلا ناقصك شي حاجه ولا مهرسه ولا. دونك هذه الحمد لله كلشي مزيان. دونك فوالا دايرين كيما هكذا هما في لا فوتو ملي كتشوفهم كيبانوا كبار سي فري ولكن انا بيان سور كيف ديما وان شاء الله نديرلكم لا فيديو تاع كيفاش ديروا تكومونديو كنقرا لي كومونتير كنشوف لي زافي وشفت ديجا بلي البنات حقا قالوا بلي وصلهم صغير وشفتهم صغار وعجبوني شفتهم ديجا البنات لابسينهم وعجبوني. دونك فوالا جاوني وديجا انا جو بريفير يكونوا هاد لاطاي هادي على انهم يكونوا كبار اي خديتهم وماشي غاليين بزاف نهائيا. دونك البخي راه كيبان في لا فيديو راه والو وزوينين. دونك فوالا كما كتشوفوا شي حاجه اللي غزاله سوا هكا في كل يوم شي حاجه اللي مع شي حاجه سامبل سوا هكا في شي اون فيت ولا تكون شي كسيوه اللي مع شي قندوره مع شي تقشيطه مع كسوه عاديه مع اون شوميز كيعطيو لي في ديالهم كيجيو فريمون غزالين. دونك شوفوا لي هاد لي بتي بيجو هادو لي زادور. عندي اون مونطر اللي جو بونس شفتها بزاف بيسكو راه كاينه في السوق بزاف ماشي غادي في السوق ولكن انا كومونديتها من السيت بيسكو كانت عجبتني واحد ستيل تا هو نتاع ليتي لي كولور. دونك فوالا ستيل شويه هيبي. دونك فيها لي دوغي داخل فيها الموتيف سي با كيفاش نقولوا مي غادي يبان لكم في لا فيديو. هنايا فيها لي كولور فيها الغوز فيها الفير فيها البلو فيها الموف لي كولور اللي مبدلين. هنايا كتشد بحال هكذا باش كتصير. دونك زوينه بزاف ولكن هذه اختي عندها موفي سوفونير مع لا مونطر هذه. دونك هذه صراحه لبستها اول مره غادي تلبسها نقصت لها بساعه وكان عندها اكزاما كان عندها اكزاما يجي كوسه مازال الحال وهي كانت صافي باقي 5 مينوت باش تخرج من الاكزامان كتحكي دوكو فوالا نديرها ولكن اكسسوار ولكن باش نثق فيها كساعه
في التوقيت ما نظنش سيرتو في حالات مثلا اكزاما. مي سينون فريمون زوينه بزاف، يعني هكذا دي شين هكذا اللي في التالي في الدوغي زوينه كشكل، وجا معاها هكا واحد البتي براسلي. دونك فوالا كتجي زوينه في اليد زعما هي صراحه. فوالا دونك في اليد كتجي زوينه كلشي، ولكن كساعه نثق فيها ما نظنش. فوالا كتجي زوينه كتعطي لافي ديالها حتى هي تشوف. فوالا دونك حتى هادي ما كانش غاديه كيف ديما. دونك دي بتي هكا دي بتي تروك بتي بخي، ولكن قلت لكم كساعه ما نعرف. هنايا عندي واحد لي بتي بوكل دوغي. دونك هادو جاوني كادو صراحه من واحد الفوندور اللي سي ان جيست لي زوين بزاف، بيسكو كومونديت عنده 3 تاع لي كوليي. ما قدرتش نوريكم في هاد لا فيديو مالوغوزمون بيسكو ماشي ديالي. دونك تاع دونك خديتهم من واحد الناس اخرين، باقي بغيت نخليهم في لومبالاج ديالهم هذا، مبغيتش نحلهم. دونك دوكو ما قدرتش نوريكم في هاد لا فيديو هادي. دونك خديت من عنده 3 عطاني معاهم هاد لي بتي بوكل دوغي هكذا فلور زوينين بزاف. دونك فوالا سامبل، ولكن ما عنديش هاد الستيل هذا تاع لي بوكل دوغي وعجبوني فريمون، كيجيو في الودنين غزالين فريمون كيجيو التوب. دونك فوالا عجبني بزاف هاد البتي جيست هادو لي بوكل دوغي. دونك فوالا زوينين. فوالا دونك هادو ما نعرفش البري ديالهم بيسكو لي ريسوز معكم كادو. هذا هما دي بتي بوكل دوغي. دونك ها هما غير صغيورين. دونك هادو عجبوني شي حاجه اللي كتجي ماشي غاليه. دونك كتحطيهم فوالا كيعطيو داك البتي افي ديالهم. فيهم هنايا في البيض اون ميم طون هكا واحد التريونغ هكذا في لارجونتي زوينين خفاف ظراف ماشي غاليين. هذا فيهم واحد البتي. دونك الا شفتو معايا هنايا غادي نوريكم في لا فيديو كيجي بحال شويه عوج، مي ما كيديرونجو صراحه بالودن، دونك ما كتحسيش بهم. البنات كانت هذه لا فيديو اول على اكسبريس، جيسبر بيان انها تكون عجباتكم. حاولت اني بارطاج من خلالها معكم دي بون بلون، حويجات ماشي غاليين نهائيا كما شفتوا في لا فيديو. دونك فوالا البري ناقص بزاف، ولكن كاينه كاليتي. انا فريمون تري كونطونط لا كوموند اللي درت. دونك الا عجبتكم هاد لا فيديو ما تنساوش انكم تلايكيوها باش نعرف بلي كتبغيو هاد لي جور دو فيديو، ونيكم لا دوزيام بارتي في لا كوموند غادي تجيني، حتى هي نصور لكم ان شاء الله من يوصلوا الحويجات، ونخلي لكم لي ليان تاع لي فوندور. دايوغ لي ليان اللي شريت من عندهم هاد لي فوندور كاملين في هاد لا فيديو راه اون بار لانفورماسيون. ما تنساوش انكم تمشيو تشيكيوها وتشوفوا لي ليان ديالهم. دونك سي جامي سا وز انتريس. مي ريزو سوسيو تا هما راهم اون بار دانفورماسيون. الى اول مره كتشوفوا هاد لا فيديو نسيتي با انكم تابوناو باش ان شاء الله يوصلكم جديد تاع كل فيديو كنديرها. اما انا ان شاء الله نلقاكم في بروشين فيديو.